ما في أحلى من البساطة، وجود بالموجود. المهم لقمة هنية وبال مرتاح وصحة وعافية. أكلات الزيت ما في أروع منها. منغسل هالفاصولية ومنقمعها ومنسرحها ومنفرمها. بسم الله الرحمن الرحيم. وراح نعمل أطيب الوصفات على قد الإيد وحسب الظروف، وما في أطيب من أكلات الزيت. حطيت زيت زيتون مقدار فنجان قهوة، وهون نفس الشيء زيت زيتون. حطيت كزبرة، راح نحط توم مطحون. هون راح أحط هالتوم، بدي أقسمه بالنص، حتى بحط الربع هون بس والباقي لهون. بس أخدت لون ذهبي يا دوب كاشف كتير. راح أطب الفاصوليا، راح أوطي النار على الأخير. الفاصوليا غسلناها وتلمناها بالأورب مشان تاخد استواء تام. راح نحطها هون ونقلبها. هلأ هون سر النجاح، ما بدنا نحط ولا نقطة ماء. راح أغطيها، أوطي النار على الأخير وبدنا نسفها بهالشكل. بروح وبجي بنسفها لحتى يتغير اللون من اللون الأخضر للون الأصفر، وأدوقها تروح القرطة. بنشوف إيش بدنا نعمل على عين تانية مشان تشوفوها بشكل صحيح. وطيت النار على الأخير وبروح وبجي بهزها. هاي العملية اسمها تنسيف. بس أخذ الثوم لونه ذهبي، راح نحط فلفل أحمر وفلفل أخضر مقطع مربعات صغيرة. فلفل أحمر وفلفل أخضر، حبة وحدة، وحسب الذوق ممكن تكتري. ما حطيت الكزبرة هلأ، ما بدي إياها تحترق. هلأ بعد ما ياخدوا نصف استواء بحط الكزبرة الناشفة اليابسة. صراحة هاي اللي بتعطيها الطعم الأطيب. معلقة كزبرة ناشفة، وراح نحط ملح ونحرك. أخذنا تبلة تاخذ العقل، بس ما بدي أحطها، هي بتسوي حالها بحالها بدون إضافة أي ماء. شايفين البخار الماء هي من سوائل الفاصولية نفسها، مشان هيك تسوي نفسها بنفسها. بدها صبر جميل لتاكلي لقمة طيبة. كبيرة مقشرة ومفرومة فرم ناعم. هنضيفها هلأ، نضيفها بعد ما الفاصولية يتحول لونها من اللون الأخضر للون الأصفر، وندوقها نشوفها راحت القرطة تبعتها. منطب حبة البندورة. أخذنا المطلوب، رح نطفي عنا. بدنا نشوف روعة هالاستواء بدون إضافة أي سائل ماء. شايفين شلون تغير لونه؟ النار شمعة، بدي أدوقها أعمل اختبار، بدها تكون رايحة القرطة تبعتها. يا سلام. باخد جزء من هاي بس، بحط البندورة، بحط الملح، ما بخاف لأنه ما بقى تشد. معلقة زيت فريش. بدنا الفاصولية رطبة وتتاكل غموس بالعشرات، ما هيك؟ حطينا بندورة حبة، وراح احط فنجان قهوة سوري بس تعطيها رطوبة أكتر. ومجرد ما تنشف المي راح أحط هالتبلة الرائعة وراح ناكل أطيب فاصوليا. بدنا إياها رطبة، هيك رطبة يعني، هيك رطبة. سوت حالة بحالة فعلا ولا أروع. ومين ما بيعشق أكلات الزيت؟ اللي بيحب يزيد بحط له هون، والباقي بزين هيك. ويا عين صبي دمع. يا سلام.